انت بتعملي ايه هنا؟ بقول لك ايه، احنا متجوزين على فكره. بس اتفقنا على 10 ايام. يلا بقى انا مزنوق. بعد اذن حضرتك، في حاجه اسمها اساليب التربيه الحديثه. انا بكره مش عايزه اشوف المنظر اللي شفته النهارده ده، الكيس البلاستيك اللي فيه السندوتشات ده مش عايزه اشوفه تاني. معلش، من عندي كومنتات برضه على الحضانه حضرتك، لا بتحلقي شعرك ولا بتتسرحي، انا وانا ساكت. هو انا مش قلت لحضرتك قبل كده يا ريت ما تحتاجنيش يوم من الايام؟